الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم فقال تعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة إنه كان فاحشة وساء سبيلا فقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب فطرتي فليستن بسنتي ومن سنتي النكاح وقال صلى الله عليه وسلم الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة وقال صلى الله عليه وسلم تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة ثم إن النكاح سنة الأنبياء وشعار الأولياء وجاء
جنة الأصفياء. Sama-sama beristighfar. Astaghfirullahaladzim. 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 Astaghfirullah min tarki shalah wa min at-taqsiri fiha wa fi az-zakah. Astaghfirullah min dhulmi al-ibad. Astaghfirullah والذنوب. Mari sama-sama bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.